لكم اليوم انا رايحين نديرو ان غاتو فريمون il est très très bon من اون سيل بات غادي نخرجو بليزيور موديل. اذا لهذا الشيء نحتاجو 250 غرام دو بور، راه طري خليته على حرارة الغرفة. هنا نحتاجو، انا درت لي زابريكو قطعتهم اون بتي دي 5 ابريكو، ها هما لا. نتوما تقدروا اللي عنده لي فروي كونفي يقدر يدير لي فروي كونفي، سي لا ميم شوز. اذا نحتاجو 125 غرام دو سكر غلاس، 125 غرام دو مايزينا، اللوز ها هو لهنايا مرحي هكا، زوج حبات بيض، 4 غرام دو ليفور، فوالا، اي لا فارين. اذا ها ولا الدهان تاعي، نزيد معاه سكر غلاس، دروك نخلطه مليح هكا. سي ان تري تري بون غاتو ساهل في الخدمه. ها هو شوفوا الدهان، ها هو خلطته مع السكر غلاس مليح، باسكو الدهان كنت جابدته بوندون بليزيور اور حتى اللي ولا اون بوماد، فوالا. دونك عليها يجيني فاسيل في الخدمه. شوفوا ها هو سي تري فاسيل، فوالا. اذا دروك ندير زوج حبات بيض، ها هما لا، ونعاود تانيك جو ميلونج بيان. هنايا لو زيست دان سيترون، حبه ليم، هكا ونخلطه مليح. راهي ريحته فريمون شابه، سورتو كي ديروا لو زيست دو سيترون. هكا خلطوه مليح. اذا دروك نزيد عليه لا مايزينا، 125 غرام دو مايزينا، فوالا. ها هي توجور نصفو كيما هاك. دروك نخلطها هكا. دروك نزيدو لا فارين باش نلموها، سيتو. اذا نزيد لا فارين باش نلمها. هنا ندير لا ليفور تاعي هكا، ندير هكا باسكو دي فوا لا ليفور تكون، فوالا. دروك جو ميلونج، عاد نبقى نزيد في لا فارين. avant de mélanger bien sûr نزيد مغرف فاني ولا فاني غبرة، ça dépend شا عندك. ها هي je vais mélanger هكا. هي كي الدهان عادي خصها لا فارين، نزيد لا فارين هكا، فوالا. نزيد نخلط. دونك عليها قلت لكم لا فارين نقعدو نزيدو فيها بالعقل حتى لي اون اوبتيان اون بات اللي نجمو نفاصونوها. ها هي
ما تعجنوهاش، اني غير نخلط في الفرينه. ها هي فوالا. دونك راهي عاد تلصق لي شويه في يديا، دونك نزيد ان بو دو فارين. اذا ها هي هكا راهي مليحه. غادي نخلوها تبرد شويه، نخلوها شويه ترتاح. شوفي فوالا. ها هي هكا نديرها في الفريجيدير اي بوندون ان كار دور ونعاود نخرجها. بيان سور نغطيها بان فيلم ترونسبارون. اذا قبل ما نديرها في الفريغو نوخر اون بارتي كيما هاك ابوبري لا موتيي. ها هي ها هي لا موتيي. ندير فيها المشماش هذاك اللي قطعتهم بتيدي، سينو لي فروي كونفي. اللي عنده لي فروي كونفي يدير لي فروي كونفي، يمقصهم كيما هكا اون بتي دي ويخلطهم كيما هكا مع لا بات. هما هكا on va bien mélanger. انا جاتني هنايا ابوبري حاجه 5 حبات نتاع مشماش، نتاع مشماش اللي قطعته اون بتي دي. ابوبري جاتني 5. ها هي فوالا. دروك نخليها تبرد. اذا هذاك لاباط اللي بقات نديرها هنا. هنايا هكا اسيي نديرها ان بودان. غادي نديرها ان بودان ومن بعد ندخلها الكونجيلاتور، نخليها حتى حتى تقدر بروحها مليح، حتى تبرد مليح في الكونجيلاتور هاد الخطره. مش اذا ها هو لو بودان تاعي بعد ما قعد اون دمي اور في الكونجيلاتور. نديروهم يطيبوا 180 150 ميم ابوبري 10 مينوت هكاك نفيريفيوه. ها هو لو غاتو بعد ما خرجناه. ها هو شوفوا كيفاش راه احمر من تحت، من الفوق يقعد ابيض. ابوبري قعد في الكوشه حاجه 12 مينوت 12 ا 13 مينوت. كي حمار قطعته نتوما عسو ودروك نديروه هكا غير بالعقل لا كونفيتور. ونعاودو نديروه نوا د كوكو غير لو تور. فوالا جوست لو تور. اذا دروك دينا لاباط اللي كنا دايرينها في الفريجيدير، نديروها كيما هكا دي بول.
نديره في الفوق على درجة 180 ولا 150. المهم يكون فو موان، وعسوه غير يحمر من تحته، يكون عاد بلون من الفوق خرجوه. اذا ها هما بعد ما خرجتهم، ها هو شوفوا كيفاش راه، ها هو. ودروك بعد ما الكاطو قاع طاب، دروك ها هو اللوز ولا الكوكاو، ها هو لا كيما هكا نقليه، قليته في الكوشه خليه يبرد على جهه. ندير دو شوكولا، ها هي لا انا هنا غادي ندير دي بيت دو شوكولا. تقدروا ديروا الشوكولا اللي عندكم، ندوبوها او بان ماري ولا في الميكرووند، انا نديرها او بان ماري. اذا ها هي الشوكولا تاعي بعد ما دابت، راني عاد مخليتها هنايا فوق الطاسه تاع اللي درت بها او بان ماري. دروك كوم توجور هي عاد حاميه، نزيدو فيها حبات شوكولا ونخلطوها مليح. فوالا جو في لا ميلونجي هنا هكا. هنا راني صاي قلعتها من فوق النار ونديرها هكا، مي راهي عاد فوق هذاك الماء حامي هكا. دروك نزيد نص مغرف صغيره، ميم با اون دومي كويوري ا كافي نتاع زيت. ها هي شوفي غير شويه هكا. et je vais mélanger bien. هيا هكا مليح حتى تذوب قاع هذيك الشوكولا اللي زدتها، خليها فوق هذاك الماء حامي. دروك نزيد هنا هذاك اللوز تاعي اللي قليته، جو ميلونج. ها هو ها هو، نزيد شويه فوالا هكا. فوالا هاني زدت هذاك اللوز تاعي. اذا نخلوه توجور فوق هذيك الطاسه اللي راه فيها الماء حامي. فوالا وندي هذوك لي بول تاوعي تاع الكاطو اللي درتهم، هاد لي بول اللي درتهم ندخلهم هنا مليح في الشوكولا هكا. هاي ها هما لا يجو مشوكين. جو ديبوز هنايا في لو بلا تاعي هكا، ونعاود نرفد هكا. فوالا سي تو. دونك نعاود لا دوزيام فوا. ها هو نغمسها هكا مليح في لي كوتي، نرفدها. ها هي تجي مشوكه من هذاك اللوز اللي درناه لها، ونعاود ندير فوقها كيما هكا شويه لوز. فوالا ونكمل كاع العمليه كيما هكا. اذا هنايا راني شعلت لو فور تاعي على درجه 180. ديروا لو فور تاعكم على حساب ما موالف طيبوا لي غاتو تاعكم، باسكو شاك فور وكيفاش داير. هايله شوفوا ديروا كيما هكا، هايله راهي تلصق شويه، ديروا لها هكا باش يلصق فيها داك الكوكاو. فوالا ولا اللوز ها هو لصق فيها، ومن بعد فو فورمي لا بول هكا. الا جاتكم شويه كبيره معليش اقلعوا هكا وعاودوا ديروه. اذا ها هو الكاطو تاعي طاب، شوفوا كيفاش راه احمر. خليته حتى يبرد. ها هو لا نقلعه. اذا هاي لا كونفيتور حميتها ذوبتها مليح، ودروك نعمرهم هادو
بلا كونفيتور. هكا نعمل لي غاتو تاعي بلا كونفيتور، راهم فريمون ريحتهم راهي شابه. اذا دروك نكملو لاباط اللي بقات لنا وكانت توجور في الفريجيدير. دونك ندو دي بتيت هكا دي بول. دروك ها هي لا اون بول نديرلها هكا شويه غير شويه هكا، ها هي اونتر لي مان هكا فوالا هكا، ها هي. ودروك ها هي الشوكولا بلون دوبتها تاني هي او بان ماري، وزدت معاها مورف صغيره نتاع زيت ودوبتها او بان ماري. ها هي لا هاي دايبه. اذا ندي لو غاتو تاعي نديره كيما هكا الشوكولا بلون ونحطه هنايا ينشف.